لو هنحط تعريف لكلمة روسيا في المعجم أظن المفروض تكون أنا وبعد الطوفان، ولو أنا مش هعيش محدش غيري هيعيش. قبل ما نبدأ حابب أعرفكم إن في ناس كتيرة مش بتوصلها فيديوهاتنا ولا إشعارات من القناة، والحل بسيط ممكن نعمله مع بعض دلوقتي. اضغط لايك أو أعجبني للفيديو، بعدين دوس على اشتراك لو ما كنتش مشترك، وهتلاقي جرس التنبيه دوس عليه واختار الكل اللي هو أول اختيار عشان توصلك الحلقات أول ما تنزل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في الباش مؤرخ. شفنا مع بعض في آخر حلقة إزاي روسيا أكلت علقة محترمة في حرب القرم من الحلفاء، ومات للروس أكتر من 400 ألف قتيل، لكن الروس نابهم أزرق وما عندهمش ريحة الشرف، والمعركة اللي بيتهزموا فيها بيبدأوا يفكروا إزاي يكسبوها بطرق خسيسة، وده بيظهر في أي معركة الروس يبدأوا يخسروها تلاقيهم بدأوا يستعملوا طرقهم الحقيرة في محاولة منهم للانتصار في المعركة. يعني مثلا بعد هزيمتهم في حرب القرم بدأوا يهيجوا المسيحيين الأرثوذكس اللي عايشين في كل الدولة العثمانية عشان يعملوا مشاكل وحروب أهلية وثورات، وللأسف تنشغل الدولة العثمانية في فرض الأمن والسيطرة داخل أراضيها، وكان في أكتر من 10 مليون مسيحي أرثوذكسي في الدولة، فعايزك تتخيل حجم الحروب والثورات اللي حصلت، وفعلا يتحقق الهدف اللي كانت روسيا بتسعى ليه، وهو إنهاك الجيش العثماني عشان لما تحاربه يبقى جاي ليها بيضة مقشرة وسهل هزيمته بدون أي خسائر تذكر. واستنت روسيا 21 سنة كاملين وشافت إن الجيش العثماني خلاص استوى على الآخر وتعب بما فيه الكفاية، وبصت على فرنسا لقيتها مهزومة من ألمانيا وجيشها مدمر وحالته حالة، وده معناه إنها مش هتقدر تقدم المساعدة للدولة العثمانية. وإنجلترا هي كمان كان عندها أطماع في مصر، فما كانش عندها أي مشكلة وقتها إن الدولة العثمانية تنهزم من روسيا عشان ما تعرفش تيجي تدافع عن مصر، وللأسف ده فعلا اللي حصل. وفجأة الدولة العثمانية تلاقي نفسها لوحدها بجيش منهك ضد الجيش الروسي الضخم اللي وصل تعداده المليون مقاتل، ويتهزم الجيش العثماني هزيمة كبيرة جدا ويخسر معظم أراضيه في أوروبا. بعد كده روسيا تمضي الدولة العثمانية على اتفاقية سان ستيفانو، واللي مقتضاها تتنازل الدولة العثمانية رسميا عن معظم أراضيها في أوروبا، وكان يوم حزين جدا في الدولة العثمانية. وبالمناسبة منطقة سان ستيفانو اللي في اسكندرية متسمية على اسم الاتفاقية دي تخليدا لهزيمة الدولة العثمانية من روسيا. كلنا عارفين إن العهد الملكي في مصر وأحفاد محمد علي كانوا بيكرهوا الدولة العثمانية كره شديد، لكن مش لدرجة إن أنت تسمي منطقة تخليدا لهزيمة الدولة العثمانية. الحقيقة مش لاقي لفظ أوصف به الموقف. المهم في سنة 1905 ميلادية حاولت روسيا إنها تسيطر على إقليم منشوريا في شمال غرب الصين، واللي كانت اليابان عندها أطماع فيه هي كمان. اليابان في الوقت ده كانت دولة صاعدة لسه وما كانش فيه ناس كتير تسمع عنها، ومعظم العالم كان فاكرها دولة ضعيفة ومتخلفة، لكن في الحقيقة اليابان كانت قوية جدا وبدأ يبقى عندها جيش قوي، فاتدخلت هي كمان في إقليم منشوريا وتقوم حرب ما بين اليابان وروسيا. والكل طبعا كان متوقع إن روسيا هتكسب الحرب دي بسهولة، لكن اليابان قلبت كل التوقعات وتمسك روسيا تعدمها العافية، وتتهزم روسيا هزيمة ساحقة، وتنتهي كل أطماعها في الشرق الأقصى بالهزيمة على إيد اليابان، وتقف روسيا عن دخول أي حرب بعد حرب 1905 ميلاديا بسبب الفضيحة الكبيرة اللي حصلت ليها، لحد ما تقوم أكبر عركة في التاريخ وهي الحرب العالمية الأولى، وتاخد روسيا صف الحلفاء ضد دول المحور اللي بيتكون من الدولة العثمانية وألمانيا وإمبراطورية النمسا والمجر، لأن مستحيل روسيا والدولة العثمانية يبقوا في خندق واحد نهائيا. والحرب دي بدأت بإن ألمانيا عملت هجوم قوي جدا ضد فرنسا، فروسيا قالت دي فرصة حلوة جدا لأن معظم الجيش الألماني كان بيهاجم فرنسا، فأنا لو هاجمت ألمانيا من الشرق دلوقتي مش هيبقى فيه جيش يصد الهجوم، فتهاجم روسيا بكل قوتها شرق ألمانيا، ولكن يتفاجئ الجيش الروسي بإن الألمان ما بيغلطوش الغلطات دي ويطلعوا سايبين فرقة مجهزة على أعلى مستوى في الحدود الشرقية، والفرقة دي تمسك الجيش الروسي وتعدمه العافية، وفي أول أيام الحرب بس يموت للروس أكتر من 200 ألف قتيل، فتعرف روسيا إنها دخلت معجنة مش هتعرف تخرج منها تاني. فيتضايق قيصر روسيا نيكولا الثاني ويقول أصل الجنرالات بتوع حمير وما بيفهموش أي حاجة في الحرب، وياخد قرار سيء جدا لأبعد درجة، وقال اعزل لي يا ابني كل الجنرالات البقر دول لأن أنا لوحدي حملة وهقود الجيش الروسي بنفسي. وطبعا ده كلام فارغ، لأن مش معنى إنك قيصر إن أنت هتفهم في الحرب أكتر من الجنرالات المخضرمين. وأول خطة حطها قيصر نيكولا هو إنه جهز الجيش الأول والتاني الميداني عشان يعمل بيهم هجوم على القوات الألمانية،
ولما نيجي نبص على الخطة هنلاقيها فقيرة جدا، وخطة ما يحطهاش عيل في 5 ابتدائي. وكانت عبارة عن الجيش الأول الميداني اللي تعداده 150 ألف تقريبا، والجيش التاني الميداني اللي تعداده 100 ألف. وقال بس كده ال 250 دول هيهاجموا الألمان بكل قوة. يعني بالبلدي كده رص 250 ألف جندي وقال لهم روحوا هاجموا الألمان. ولما وصلت الأخبار دي للجنرال لودندروف قائد الجيش الألماني، وده طبعا كان داهية عسكرية مش عبيط زي نيكولا بتاع روسيا، حط خطة دفاعية ما تخرش المية، وعمل الجيش على شكل جناحات بحيث يطوق القوات الروسية بالكامل. والقوات المدافعة عن شرق ألمانيا كانت أكتر من 700 ألف مقاتل. وفي أي خطة عسكرية المفروض القوات اللي بتهاجم تبقى على أقل تقدير ضعف القوات اللي بتدافع. ويهاجم الجيش الروسي في تنبرغ ويحصل اللي كان متوقعه الألمان بالحرف، يتقتل من الروس أكتر من 100 ألف ويفشل الهجوم فشل ذريع. ويحرك لودندروف الجناحات بتاعة الجيش الألماني بسرعة بحيث يمنع انسحاب الروس ويطوقهم، ويقع في الأسر أكتر من 100 ألف روسي، وينهار الجيش الروسي بالكامل. وقتها بدأ عمنا نيكولا قيصر روسيا يستدعي الفلاحين ويقول لهم الحقوني وتعالوا حاربوا مكان الجنود اللي ماتت. وطبعا معظم الجنود اللي ماتوا دول كانوا أولاد الفلاحين اللي بيستنجد بيهم دلوقتي. يعني تخيل كده معايا أجي أقول لك مساء الخير، ابنك مات في المعركة امبارح، ومعلش لو مفيهاش غلاسة يعني هناخدك نحطك في الحرب مكانه عشان احنا مش لاقيين جنود. ودي كانت النهاية لحكم نيكولا. وبعدها الروس جابوا آخرهم من العبيط ده وحسوا إنه بيضحي بيهم، فبدأ الروس يثوروا على القيصر الروسي عشان يعزلوه عن العرش. ولما وصلت أخبار الثورة دي لألمانيا بدأوا يعملوا هجوم مضاد بحيث يضغطوا أكتر على القيادة الروسية. ولما تيجي تتفرج على الهجوم المضاد الألماني تعرف إن الهجوم الروسي في تنبرج خططه واحد تعبان في دماغه. الهجوم الألماني كان عبارة عن 1,000,000 جندي، وكان هجوم شامل في الأراضي البولندية، ودي كانت أسهل طريقة لدخول الأراضي الروسية. المهم الجنود الروس المتبقيين لما شافوا المنظر ده قالوا احنا بره عننا الحوار، انا ايه اللي يخليني احارب جيش شبه القطر بالمنظر ده؟ وعلى رأي المثل جرى الله يخرب بيته احسن من وقف الله يرحمه. وقالوا احنا نروح نقتل اللي ادانا اوامر نحارب اسهل بدل ما نخش في حرب خسرانه مع الالمان. وفعلا يشارك الجنود في الثوره على القيصر، وده كان الانهيار الكبير، لان بمشاركه الجنود في الثوره ده معناه ان مفيش جنود على الجبهه توقف الهجوم الألماني الضخم ده. وفي نفس الوقت يبعت الألمان واحد من أخبث الشخصيات الروسية وهو فلاديمير لينين، وده كان شخص بيؤمن بالأفكار الماركسية، وقدر يولع الثورة أكتر ضد القيصر الروسي لحد ما يتنازل نيكولا الثاني عن العرش يوم 15 مارس 1917 ميلاديا. وبعد صراعات سياسية كتيرة يوصل لينين وأصحابه الشيوعيين لحكم روسيا، ويخرج لينين من الحرب العالمية الأولى بعد ما يتنازل عن أراضي ضخمة للألمان مقابل إن هم يسيبوه في حاله وما يهاجموهوش مرة تانية. ويأسس لينين دولة من أسوأ الدول في تاريخ البشرية وهو الاتحاد السوفيتي. تخيل معايا كده إن ألمانيا اللي قعدت تحارب الاتحاد السوفيتي لسنين وسنين تعتبر هي السبب الرئيسي في تأسيسه. وتيجي سنة 1924 ويموت لينين ويجي الحكم الاتحاد السوفيتي من بعده ستالين، وده واحد من أسوأ الحكام في تاريخ البشرية ويمكن أسوأ من هتلر كمان. ما تنساش تبص على المصادر وتعرفنا رأيك في الكومنت وقول لنا حابب نتكلم عن ايه الحلقة الجاية. لو عجبتك القصة دوس اشتراك وفعل الجرس عشان تتابع حلقات البشمؤرخ. سلام عليكم.